هلا منشيل البسبوسة بدنا 2.5 كوب سميد، نص كباية فرخة، 50 جرام زبدة مدوبة، ونص كباية سكر، نص ملعقة صغيرة بيكربونات، ملعقة ونص بيكنج باودر، ملعقة كبيرة برش حامض، كباية ونص لبن. هلا رح احط سميد والفرخة، برجع بزيد السكر والزبدة، بيكنج باودر، بيكنج صودا، برش حامض، ونحط اللبن. هاي العجينة خلصت، نحطها بالصينية. هلا رح اغطيها واتركها ترتاح نص ساعة قبل ما اخبزها. عم بحط 3 كبايات سكر وكباية ونص مي، بدي احركها لحتى يدوب السكر، بدي ضلني احرك تيدوب السكر. بحط ملعقة ونص حامض، اتركهم يغلوا شوية رغوة. اخذوا 12 دقيقة غلي، احط لهم المزهر واطفي عليهم. داحية رح نحطها بالفرن على حرارة 200 درجة. هلا اخذ 25 دقيقة. هلا رح اقطعهم على الاخر. حط القطر بده يكون فاتر، مش سخن ومش مسقع. هلا نتركها تتشرب. تفضلوا، ألف صحتين.